السلام عليكم الأصدقاء والصديقات. آه، المذكرة الثالثة من مذكرات حركة 20 فبراير سأخصصها كما قلت للبيان التأسيسي، وهو كالتالي: البيان التأسيسي لحركة حرية وديمقراطية الآن في إطار التحولات المتسارعة العالمية التي تتجه إلى إعطاء الشعوب المكانة التي تستحقها وتكريس أولوية الديمقراطية والحرية والإرادة الشعبية. نعلن عن مبادرتنا في تنظيم تظاهرة عارمة من أجل مطالبة المؤسسة الملكية بإحداث التغييرات الضرورية في النظام السياسي بما يمكن كل فئات الشعب المغربي من حكم نفسها وإحداث قطيعة حقيقية ونهائية مع ممارسات الماضي والاستفادة من خيرات البلد وتحقيق التنمية الحقيقية للجميع. نحدد كتاريخ لتنظيم هذه المظاهرة يوم 20 فبراير 2011 ابتداء من 10 صباحا في كل المدن المغربية أمام العمالات أو الولايات وتمثيليات السلطة المركزية. إن النظام الملكي بملكه الجديد قد أعرب في بداية حكمه عن نيته في إحداث أو في تحديث المجتمع المغربي، وقام بمبادرات في هذا الاتجاه من قبيل التحقيق فيما يسمى بسنوات الرصاص وتوسيع هامش ملحوظ في الحريات وتبني لغة جديدة في التعامل مع متطلبات الشعب المغربي. لكن هذه المبادرات بقيت بدون استمرارية، إن لم نقل حدثت ردة حقيقية وهروب إلى الأمام من طرح الإشكالات الحقيقية للسلطة في المغرب. لقد نادت الفعالية الحرة في المغرب بضرورة تمييز واضح للسلطات وضرورة ربط ممارسة السلطة بالمسؤولية السياسية والقانونية والقضاء على نظام الريع الذي يراكم الثروة لدى فئات دون أن تقدم مقابلا حقيقيا في الاقتصاد، مما ساهم دوما في مزيد من إفقار الشعب المغربي ودفعه إلى اليأس وظهور نزعات التطرف الديني. لكل هذه الأسباب وغيرها نعلن ميلاد حركة حرية وديمقراطية الآن على أرضية المطالب التالية: أولا، إلغاء الدستور الحالي وتعيين لجنة تأسيسية من كفاءات هذا البلد النزيهة لوضع دستور جديد يعطي للملكية حجمها الطبيعي. حل البرلمان. ثانيا، حل البرلمان والحكومة والأحزاب التي ساهمت في ترسيخ الفساد السياسي. ثالثا، القيام بإجراءات فورية وحقيقية وملموسة للتخفيف من معاناة الشعب المغربي وإحداث صندوق عاجل للتعويض عن البطالة. رابعا، إطلاق سراح كافة المعتقلين السياسيين. خامسا، تعيين حكومة مؤقتة تقوم بالتدبير المؤقت في انتظار وضع الدستور وتوافق الهيئات والفعاليات النزيهة من كافة فئات الشعب على ما يجب القيام به في إطار التعاقد المجتمعي الجديد بين الملكية والمجتمع. وستصدر بيانات لاحقة من أجل مزيد من التوضيح والتفصيل وتفعيل الإجراءات العملية. توقيع: رشيد عنتيد، أحمد قطيب، هشام أحلة، 27 يناير 2011. كما قلت أن أسامة الخليفي تكلف بقراءة البيان التأسيسي على يوتيوب، والبيان التأسيسي الأولي كما تمت قراءته كان يتضمن تاريخ 27 فبراير 2011 كموعد للتظاهر، ولكن بعد أن وردتنا تنبيهات من أعضاء المجموعة على أن هذا التاريخ يثير إشكالا سياسيا باعتباره يتصادف مع تاريخ معين لحركة البوليساريو أو شيء من هذا القبيل، قمنا بتقديم موعد التظاهر إلى 20 فبراير. وقمت أنا شخصيا بطلب مطالبة أسامة الخليفي باش يعاود الفيديو ويقول فيه التاريخ الجديد اللي هو 20 فبراير. البيان التأسيسي لحركة حرية الديمقراطية الآن يمكن أن نقوم بقراءته على المستوى السياسي، وهو تحديد سقف التظاهر، بمعنى أن الحراك المجتمعي لم يكن يستهدف
إسقاط النظام السياسي، ولم تكن مطالبته بالتغيير مطالبة عامة وغامضة. وهذا لا يعني على أننا حركة ضعيفة، ولكن على أننا حركة احتجاجية واقعية ومسؤولة، وتعي بأن الوضع في المغرب ليس هو في تونس وليس هو في مصر. وهذا الأمر لم يكن مجامل للنظام السياسي، ولكنه تحصيل حاصل وتقرير موضوعي على أن الوضع في المغرب فيه مجموعة من الإيجابيات ومجموعة من المؤشرات التي تدفعنا إلى الاستمرار في المطالبة في هذه الديناميكية، وليس الانطلاق من قناعات أو مبررات إيديولوجية كما سوف يحدث من بعد. قلت على أنه تم تقييم النظام السياسي المغربي بأنه كان إيجابيا وتوقفت ديناميكية الإصلاح وطالبنا بالتغيير. أولا لضمان لتدليل على أننا حركة احتجاجية واقعية، وثانيا لضمان مشاركة شعبية واسعة، لأننا نعي بأن جميع أفراد الشعب المغربي لها علاقة إيجابية مع النظام السياسي، وبالتالي مخاطبتها في هذا السقف السياسي سيضمن مشاركة شعبية واسعة، وسيضمن ضغط هائل على النظام السياسي لإحداث تغييرات حقيقية وتحويل النظام الملكي من نظام ملكي تنفيذي إلى نظام ملكي ديمقراطي. تمت المطالبة أيضا بحل الأحزاب السياسية التي ساهمت في تكريس الفساد السياسي، وهذا منهج ثوري الذي يهدف إلى إعاقة عودة الطبقة السياسية الفاسدة إلى الحكم عن طريق حل الأحزاب الفاسدة بقوة الثورة. وأيضا تم التنصيص في البيان التأسيسي على أن التطرف الديني هو إفراز من إفرازات الأزمة، وكان هذا توجها حداثيا من الحركة منذ البداية، توجها حداثيا يعتبر أن التطرف الديني هو إفراز من إفرازات الأزمة، وبالتالي كانت إشارة واضحة على أن حركات الإسلام السياسي لا يمكنها أن تساهم في تغيير مجتمعي ما دون إحداث مراجعات من داخل منظومتها الفكرية. هناك أيضا في البيان التأسيسي الشق الاجتماعي والاقتصادي المتعلق بإحداث صندوق عاجل للتعويض عن البطالة وإطلاق سراح المعتقلين السياسيين. وتم التنصيص في الأخير على أنه يتعين تعيين لجنة تأسيسية لوضع الدستور الجديد. هذه اللجنة تتشكل من جميع كفاءات المجتمع المغربي، يعني لم تقصي أحد من ضمنهم الحركات الإسلامية في حالة أنها تبنت منهجية المراجعة الفكرية كمطالبة أولية، وبعد ذلك يمكنها أو بشكل متوازي أن تساهم في وضع الدستور. الكثيرون اعتبروا أن هذا البيان التأسيسي منذ البداية بأنه غير منسجم أو غير كافي، وهذا ما سيدفعهم بعد ذلك إلى الالتفاف عليه وتحريف هذا البيان التأسيسي من أجل رفع السقف السياسي أو إلغاء تحديد السقف السياسي وفتحه على احتمالات قلب النظام وإسقاط النظام. وكان الهدف أو الدافع إلى ذلك ليس مبررات واقعية أو سياسية، ولكن مبررات فقط إيديولوجية من طرف أو فرد الأطراف التي ستتحكم في الحركة بعد ذلك. البيان التأسيسي لحركة حرية الديمقراطية الآن سيتم وضعه على مجموعة الحركة في الفيسبوك من أجل نقاش مستفيض والمصادقة عليه إلكترونيا من طرف أعضاء المجموعة. وردنا بعد التنقيحات اللغوية في مجملها. وفي البداية كان الأصدقاء يريدون نشر
البيان التأسيسي بدون توقيع، وأصرت شخصيا على أن البيان يجب توقيعه. علاش؟ يجب توقيع البيان من أجل أولا التنصيص على أن حركتنا حركة جادة ومسؤولة ومقصودة وليست مجهولة. ثانيا من أجل ضمان حماية أمنية وقانونية للمنسقين الثلاثة الذين تطوعوا لإظهار هويتهم الكاملة والتوقيع بأسمائهم الحقيقية على البيان. مجموعة تم فتح في الأول ما كناش حددين فقط 3 ديال الأشخاص، ولكن تم فتح اللائحة للجميع من يريد أن يتوقع على البيان. هناك الكثيرون اعتذروا وتماطلوا. ثلاثة الوحيدون الذين امتلكوا الجرأة الانتحارية للتوقيع على البيان هم الموقعون الثلاثة المذكورون: هشام أحلى، رشيد عنتيد، وأحمد قاطع. صدور هذا البيان سيشكل بداية العد العكسي لحدوث التغيير في المغرب، متى تقوم الطبقة السياسية وسوف يحدث رجة وزلزال في المغرب على المستوى الإعلامي والسياسي وحتى الأمني، وهي أمور سوف يتم التفصيل فيها لاحقا في المذكرة اللاحقة. وشكرا.